اليوم اللي راح يوقع بالمقلب ثمين، قادرين له. يا الله. يا الله. الو حبيبي، السلام عليكم. السلام عليكم استاذ حافظ. حبيبي استاذ ثمين، شلونك؟ شلون احوالك؟ شلون اخويا؟ مشتاقين لك، عاش من سمع صوتك، اخبارك شلونها؟ الله يوفقك والله يبارك فيك استاذ حافظ. يعزك. ايش وقت جيت من المغرب؟ والله صار لي تقريبا 8 ايام. يا هلا وكثير الهلا بك، الحمد لله على سلامتك. اقول لك اخويا، انا ما اريد اخذ من وقتك، يعني انا حبيت البنية، والبنية اريدك تروح انت وياي تخطب لي اياها، لانه هم شايفيك بالمغرب. منو هم؟ هم اهل البنية ويعرفوك، وقالوا شفنا فنان هناك ثمين، قلت لهم صديقي، فراح اجيبه وياي بالخطوبه، تجي وياي؟ انا بخدمتك. تسلم. يعني هو الخطوبة المن؟ الي صدق والله؟ الي يا ثمين، الي حبيت، انا حبيت والشلع قلبي. يا معود خشيت من عمري. شنو من عمرك؟ شنو اسكاروكا كان شنو؟ يا اخويا بالتوفيق. حبيبي اخويا، اريدك باكر من المغرب ان شاء الله، يخلص صلاة المغرب عيني ونتوكل على بركة الله. تخلي سيارتك وين؟ ملعب الشعب، الفرع المقابيله اللي يطلع على زيونه. اي اكو معرض، خلي سيارتك، ما انا اجي عليك، اخذك بسيارتي واطلع. يعني ليش ما تجي للمعرض؟ وين بامكان يعني؟ لا اخوي هذا قريب، لانه انا بصراحة اريدها بالسر. بالسر؟ اي بالسر، اي مو انا بعدين افهمك، انا قضيتي بالسر، يعني تعرف انا متزوج صعب يعني. بعدين عود يعني نقول انا شلون يعني ما اعرف يعني نقول يعني اخويا انت هسه انت من الاخير تجي لو ما تجي؟ لا اخويا ليش ما اي عبالي ما تجي، لانه هو يعني احنا اذا ما تجي حتى اجيب غيرك. لا اخويا على بختك، لا اخويا هلا بيك. شو وقت ما تريد انا حاضر. هلا بيك. ورا صلاة المغرب. هاي ان شاء الله انا اكون موجود نفس المكان اللي قلت لي. هلا بيك، هلا بيك، ممنون منك، ممنون يا ذهب حبيبي استاذ ثمين، اشكرك اني. في امان الله حبيبي، مع السلامة. الله يبارك. وقع هو، وقع ثمين، وقع. خلونا ناخذ ثمين، وهلا بيك يا ثمين. يا ثمين ايش راح يصير بيك اليوم؟ اليوم ايه وين كنت؟ هلا ومية هلا ثموني. جابك ايش حطك في الموضوع؟ الله يساعدك اخوي، الله يساعدك. شلونك؟ شلونك زين؟ ذب سترتك، ذب سترتك ورا، ذبها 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 ذبها. شلونك زين؟ العائلة شلون احوالكم؟ صحتك شلونك؟ شلونك؟ امورك شلونك؟ مشتاق لك يا اخوي. يا اخوي حبيت وانشلع قلبي. يا ستار. شنو ما فهمتني؟ اخوي ثمين، حبيت البنية وبقينا انا وياها علاقة شهر. شهر واحد؟ شهر واحد بس. شنو من شهر هذا؟ شهر romance، محبة. المهم اتفقنا انا وياها على الزواج، واللي يثبت انه حبها الي سجلت هاي السيارة باسمي. لا وحتى البيت. عندهم بيت يملخ. شانت اخوي طبعا مو السيارة البيت. لا وسع عليك، لا ودعتك انا خيك مليان، بس يعني اكدت حبها الي. قالت لي انا اكد حبي الك انه هاي السيارة راح اسجلها باسمك، وفعلا رحنا انا وياها يا اخوي، رحنا وسجلت السيارة باسمي، وانا هم ما شاء الله يعني خبيتها، جبتها منها، قلبتها منها، طلعت تحبني. واريدك اليوم تروح وياي اخوي لبيتهم، واحنا ان شاء الله مو هذا الفرع اللي وراه راح نطب عليهم بعد اخوك. وش اريد من عندك انا؟ اريد من عندك الحاضر والغايب. كون الحاضر اذا قالوا 7 انت سوي 2.25. مالك شغل. اي بعد اخوك. اي والله، اي والله. بس يعني بس انا تفتين يعني شغله. ايه زين زوجتك ولدك يدرون؟ لا بالسر. بالسر بالسر بالسر. زين انا اللي اعرف يعني انت ولو تدخل هذا مني. لا زوجتك مريضه، خاف باكر عقبه تسمع وتعال يا حافظ شيخ خلصك. لا يا اخوي، لا شوية زحمة. لا اولا هي حبيبتي زوجتي، ويا ما وقفت لي. انا اعرف بيها. بس انا شنو يعني، هي يعني الزواج حلال طبعا، الثاني والثالث والرابع، مو صحيح؟ وانا خيك يعني ان شاء الله ما راح اقصر، يعني يوم يم كرار ويوم هنا. يم نور حبيبتي إي بس الجديده. اكيد يعني اكيد هو يعني. مرة اقول لك هسه تلعب، قال لي أكيد. انت راح تروح، اريدك هسه ننتعش احنا. يلا غني لي. يلا تغني لك. يلا حتى تغني لعبد الحليم حافظ بصوت عبادي. ابوك سولف لنا مال حمود ارسم سمسم. الله. شلون؟ يابا راح اجيب سمك. إيه؟ ها عيني. إيه؟ ونقعد ناكل سمك ومناسبة خطوبتي. زين شو وقت الزواج ان شاء الله؟ يعني احنا اول يوم نروح نخطب ان شاء الله، ها بالقريب العاجل ان شاء الله. عمي انا قريب. علي الفندق إيه. وعلي الحفلة. خوش. وأنا خدمة. ممنون، انا ممنون. ثمين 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 وقعت بالحب. إيه. طلعني بالطاسه. إيه، فكر بالزواج الثاني انت؟ طبعا. إيه، حلو الزواج الثاني؟ طبعا يخبر. اي اخوي. بدا بنيه رايدتني إيه. وعلى حب الله. حب الله ليش لا؟ اي بعد اخوك والله اقول لك هذا الفرع يمكن اي هذا اي هذا اي هذا إي هذا. ناس عيوني ساكنين. إيه، ناس الله مبارك لهم خير وبركة ان شاء الله. هي المهم تحبك اي انا اموت عليها بعد اخوك، اموت عليها. زين شلون تعرفت عليها؟ تعرفت عليها بالزوراء. الزوراء واقف انا اي. ها؟ واقف شوي اجتني سلمت علي، شلونك استاذ؟ انا من اشد المعجبين، انا حبالي يعني من المعجبي الفن. ها؟ انت تعرف احنا عندنا معجبين طبعاً، ومعجبات. اكيد. ها عيني. ها. وبعدين ورا اسبوع قالت لي يابا انا احبك وانا ودك وانا اتمنى تكون زوجي وشريك حياتي. صدمت، قلت يابا انا متزوج. قالت ادري بيك متزوج وعندك اولاد اثنين وهذه، بس انا اكد حبي انه انا ما داخل وياك على طمع. قلت انا ما عندي شيء. قالت لا المهم هاي السيارة باسمي وتعال البيت اللي موجود، وهي يتيمة بالمناسبه، يعني بس هي واخوها سرمد وابوها تاجر ثقيل يا يعني ما امارات عندهم. يا تركيا. ما عندهم. المهم ما عندهم. ما عندهم. الحمد لله. ما عندهم. شاش بيه لهم؟ لا اخوي. لا بروح ابوك. وروح ابوي مصر. يعني شوف ما شاء الله عمامك كلهم جايين. ما شاء الله. وين؟ ايه هذا بيتهم هذا. هذا لك. ايه هاي السيارات الجاية عليهم خير وبركة ان شاء الله. بالتوفيق. ان شاء الله يا رب، التوفيق انه لك ان شاء الله يا رب. اي والله بعد اخوك. جزاك الخير يا اخوي. انه لك ما شاء الله. شوف ذيك السيارة مالت اخوها سرمد. هذا بيتهم. ايه هذا بيتهم. يا الله باوع الحاضر والغايب وبيكم ما تطيح. ما لك شغل عوف علي. اي بيكم ما تطيح. حياة دنكة. السلام عليكم. هذا يشتغل عندهم خادم هذا. شلونك حبيبي؟ شلونك؟ بلغهم. جينا مشاية نخطب علاية هاو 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 ها، جينا مشاية نخطب عناية، حافظ وفاية شوف الدراية، من غمزة هاية من هاية من هاية، ادرس وتعلم من هاية، ادرس وتعلم من هاية، واحلف لك ما غمزة عيني، بس هي الرادت تبليني، وارقام الهاتف تنطيني، كلش نشوف بدنيانا يغدر باهله وخوانه، يحافظ واحلف مو انا مو انا مو انا اللي يغدر باهله، اللي يغدر باهله، اللي يغدر باهله. الله خير العافية. انتم الخير والبركة يا حياكم الله. الله يبارك فيك. شلونكم أغاد؟ شلون احوالكم؟ ان شاء الله حياكم الله. الله يبارك فيك يعزك الله. دخلت استاذ حافظ. والله تعرف يعني شوية طرق مرات ازدحام وهذه. ان شاء الله خير. الله يسلمك يعزكم الله يبارك فيك. هلا وسرمد شلونك؟ هلا حبيبي. اي والله انا عطشان اليوم كلش. شاهد محرك وربي. شوية جو حار وازدحامات. الحمد لله. الله يساعدك. يديم ان شاء الله. الله يعافيكم. استاذ تميم اللي شفتوه بالمغرب. صحيح. ايه حكينا عليه وهذا. فنان كبير. وين شافنا؟ بالمسرح؟ اي بالنسبة بالمهرجان. حياكم الله. طبعا يعني استاذ تميم فنان محترم وواحد من اصدقائي الاعزاء، وحقيقة بعد الحديث اللي دار بيناتنا وقلنا انه ان شاء الله يعني بعد هو جبته هو اللي يحكي. عجز امامك يعني بس. لا مو اني يعني يعني انا بصراحة يعني بالسر، يعني انا قلت للاستاذ تميم نتزوج بالسر وبعد اي يعني هذا الحكي طبعا هذا فتح قناة. عمي الحين انت شو يقول بالسر. اي بس اكيد متفقين. اخوي لكون انه هو متزوج وظروف عائلته يعني فد فترة قصيرة ان شاء الله ويعلن الزواج مالته. يا عمي قلت له ما اخذنا بعد واحدة وهي الثالثة. ليش ما درينا؟ العفو، حضرتك ابو نور مو؟ اي ابو نور، عم نور، خالها، ابن اخوه واخوها واخوه، ابن عمه واخوه. هلا بيك. يعني بس سرمد، بس سرمد. بس احنا يعني حتى ما سالنا عليه بالمنطقه. عينك هالشيء. ما يحتاج لي سؤال، ما يحتاج لي سؤال. على هو معروف، معروف. اكيد هو صار حافظ. لا معروف، بس احنا شغله البسور يعني هم بيها شويه يعني. بس هدأ، بارك الله فيك، بس هدأ. احنا ما جاي نتعارك. ترى يمكن شايفك حضرتك مو بس انك كثير اول ما سايبك. انا ببسلك، رحم الله والديك سويت. لا والله، لا والله، بس يمكن شايفك، والله ما ادري شايفك. لا عمي لا والله. عنده سايبه شوف. لا مو انا، العفو يا ولد، والله يعني انا عبالي شبهت بيك يعني. تاجر، بس لو تاجر هم ما يخالف. تحكي عن السالفه ولا اقول لك تاجر. الخطوبه والله خجلتني انت. احكي مكانك. هورنات نوين هورنات. يا جايين اليوم خطاب الاستاذ حافظ. اي. نريد نخطب وعلى حب الله، والاستاذ حافظ حسب ما سمعت متفق ويا البنيه ومتفق ويا ابو نور، مو؟ والله حكايه هاي، اي والله العظيم. اكو اتفاق يعني بيناتهم، موده، يعني علاقه نقدر نقول هيك شيء. عمي بس ما فهمت. يقولون الحاضر ايش قد، الغايب ايش قد؟ ما عرفنا الحاضر ايش قد، الغايب ايش قد. والله المعزب. احنا اتفقنا امامها، خوالها ولد عمها، انه حاضرها 20 وغايبها 30. اي انا مبروك. لانه شنو؟ حتى شويه واحد. يكون انه يعني زواج بس. أبو نور، الله بالخير عليك، يعني انا من سمعت من الاستاذ حافظ هي سياره مسجلتها باسمه والبيت باسمه. صحيح. يعني هو استاذ تميم، اضيف لك بعد اذا البيت بعد. امكن راح يقعد ويانا. يعني قدام اهلها، قدام يعني هسه هو اذا يقعد وياها هنا بالبيت المفروض يخلي 50 ب 50. بعد اخوك بس اهدأ. يشتريها المفروض. اهدأ، بارك الله. يعني هسه قال عمي الحاضر والغائب قليل. بس اهدأ. ما عنده طمع. بس اهدأ. شو انت حامي انت يعني لك يا عمي لا، ما رايده وروح ابوك. يا هذا ابن عمه وقف عليها. اي ما يخالف. متزوج عنده جهاز. عمي الله بالخير عليك ابو نور. يعني هي الله الله بالخير عليك. بس انا خدمك، انت اليوم اذا وحده تشتري لك سياره وقاعدك ببيتها مو توزنها بذهب؟ اكيد. بس بس صحيح لو لا؟ يحبها وتحبه. هي ادري تحبها وتحبها، بس المستقبل ما تعرف شنو. ماشي. باكر يعني ابو سيف، خلي نشوف ابوها شو يقول. مو عندهم قرار، مو عندهم قرار. انت اقول لك انت يعني لا. بس باكر الزواج عليه. هي باكر عقبه. وحاجي صار قصتك استاذ تميم. فهماني؟ لا. استاذ تميم، انا قلت لك عمك اول شيء، عمك كبير موجود. انا خادم. خالد ولد عمامك كلهم موجودين، انت عليك لا تنط هيك شيء. لا، لا، احنا ما- اول شيء استاذ حافظ متفق ويا بنت عمه، متفق ويا ابوها، وخلينا نشوف شنو الوضع. هسه خلينا نسمع الحاضر. ما سامعين. انت راسل. الحاضر 45 والغايب 10. ابو نور عمي، الله بالخير عليك. اي الله ابو خير. الحاضر 5:15، الخمسة الربع نقول دفعة بلد، والغايب 10، هذا المعروف يعني احنا اللي شنو دفعت بلا؟ شنو احنا شنو وين قاعدين؟ ادري طبعا. اقول لك انت لو شيل الربع لا تخلي فوق دفعة بلد واحنا ما راح 10 و10. 10 10 على قولة خالد. زين احنا ليش ما اذا صح خد تجي البنيه، خد تجي البنيه، ممكن انه تجي البنيه ونحكي صح عنها. على اختك. خلينا نجيب شبه. بس الولد يعني حيل يعني. حتى لو تجي البنيه. تحكي لي عن الهورنات السايبه، جبتك مع الاسف عليك كل ساعه وتحكي لي يا سايبه يا هورنات، احنا لازم نحكي على الحاضر والغايب ووجه ضيفي قران معزب، ما تعرف تقول هذا؟ صديق شيء. السلام عليكم. خليك تشوفه. هلا، شكرا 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 نور، شكرا. والله صار في النسوان. صلي على محمد. على كيفه. صلي على محمد ابن اخوي، شو القصه؟ قبل لا تجي احنا ترى متفقين. انت مو يعني جيت متاخر وما عرفت التفاصيل. يعني المفروض تفهم يعني شنو راي البنيه. حقك حقك. البنيه. اشرب شربتك استاذ حافظ. انا شنو نقول؟ خير ان شاء الله، شو مع الاسف ولك تخوني؟ انت تخوني؟ هاي شنو معود استاذ حافظ؟ حافظ شنو استاذ؟ سمعوا. استاذ حافظ. هاي الورقه بيتكم انطتها الثمين. نفسك عمي شنو؟ احترم نفسك، لا تزكي. نفسك شنو؟ مكتوب فيها. شنو الحكي هذا؟ اسمع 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 اسمع، خليك رايح، خليك رايح. على كيفك استاذ. حبيبي ثمين، ما ابدلك بألف واحد. اما بالنسبه لخطوبتي مع حافظ اعتبرها ملغيه، واليوم اخابرك الساعه 10:00 ونتفق على حبنا. ما شاء الله طلعت تحبه. منين الورقه؟ هاي الورقه من بيتكم الثمين. لا تقول بيتكم، لا تقول ثمين. رايح. اقول لك بقى خلك. استاذ حافظ، بدي اعصابك. تعال تعال تعال. والله هو مرتاح له من طبه. تعال. والله العظيم انتم 56. انا ما مقتنع. هاي شنو هاي؟ والله هاي شنو هاي؟ عيب عيب. هاي الورقة مو لك، انا شمرتها الثمين. لا ده شهرتيني خطبك. لحظة لحظة لحظة. اعطيني مجال احكي، هو الحكي مو بس لك، مو شايف روحك فشي. ولك اسمعني، انا ما احبك وما اريدك، على كيفك. وانا وثمين علاقة قديمة انا وياك. لا ده شو قلتيلي؟ اسمع، البارحة ثمين ايش قال لي؟ قال لي دقي على حافظ قولي له لا يجي، قلت له هذا لزقه وما احبه، انا احب ثمين وهو اللي يريد يعترف قدام الكل، يلا اعترف. منو قال لك؟ إيه؟ عمي يا اخي تخوني. ايش بك حافظ؟ لك انت تخوني. عمي ذا رقم 56. انا بنت ما لا، السيارة لك تاخذ، انا مو بعيني. لك بروح ثمين. حافظ شو لك؟ ثمين انا طالع. انتوا جايين هنا. انا طالع. اخذها السيارة انا لك. حاسس امشي لك امشي لك. انت يا طلع عندك مشكلة، انت يا طلع. او بعض شنو يعني انتم طالعون مشاكل. يعني شنو ثمين؟ شنو الحكي؟ يعني شنو انت؟ يا عين علي ثمين. هلا ثمين، هلا ثمين، يا ثمين انت صيد ثمين، صدتك يا ثمين، روح روح روح. لا لا، عيب عيب عيب. لا ما يصير هيك، ما يصير هيك، ليش تضرب؟ بيت ما كان لا لا. انتوا بتقولوا علي. عوف عوف، تعال تعال تعال. قوم قوم وقف تعال، انت بيت مستهتر. تعال تعال هنا. وقف كل هذا الموضوع اللي صار. وقف وقف وقف. كل هذا اللي صار عبارة عن مقلب خطوبه. يا اخي يا مقلب حافظ. لا تصيح، لا تصيح. مقلب خطوبه يا مقلب حافظ. لا تصيح. مقلب سووله وراحوا وخطبوا له، مقلب سووله وراحوا وخطبوا له، كلهم قالوا له قالوا له قالوا.